هذه كي كانت في الاول، كي كانت هادو les ingrédients، ال matériel اللي كنخدمو بهم، pièces américaines، الفرشي ديال ال pièces américaines. ندير واحد السيبورا في الاخر، غادي نعمرو هاد الكوادر هذا وهاد الكادر هذا باش نقدروا نديرو واحد pièce américaine جوج طبقات الى سخر الله تعالى. اللهم يسر، اللهم يسر خير، اللهم يسر. انا خاي حسين، وما هادو ال matériel باش كنخدمو، هادو هما ال pièces ديال باش نجمعو هاد ال pièce montée ان شاء الله الا سخر الله تعالى. عندي واحد كيكة امريكان نقطعوها بحال هكا نيت. عندي واحد كيكة امريكان ان شاء الله نقطعوها، ندير لها الخير، نعمروها ب la crème au beurre praliné ومع noisette و ganache montée blanc. وفي الاخر غادي نغلفوها pastillage ان شاء الله. يلا سيدي، اللهم يسر. سي حسين، وهذه المرحلة الثانية باش غنبداو نجمعوها. بوليستير حنا غلفناه، الكيكه حنا غلفناها ب la crème au beurre، والبوليستير حنا غلفناه بال ganache monté blanc. هذه المرحلة الثانية. المرحلة الثالثة غنجمعوا الكيكة مع البوليستير ونغلفوهم بجوج باش نقدروا نجمعوهم. ان شاء الله تمام. صافي اخي حسين. يعطيك الصحة. الحفيظ الله، الله يعطيك الخير، اللهم يسر، اللهم يسر ولا تعسر. اش بان لك اخاي محمد؟ خشي خشي في ميكا، كلشي خشي خشي في ميكا وسد عليه باش ما يضربوش الريح. خصها شويه. هم؟ لا بقى خشي في ميكا، خشي كلشي. غير شويه. خشي كلشي. شويه صاحبي، اش غنمشي كلشي صاحبي؟ هم؟ غير شويه وصافي. وانت تعرف باش ما يبقالكش خشي وسد عليه من الريح. نديرو كلشي في ميكا. انا غادي نغطي كلشي في زير عليه مزيان، زير عليه مزيان باش ما يبقاش الهواء. الهواء هو اللي داك الهواء هو اللي كيدير له داك الشيء ديال. شي كاسرونه عافاك باش نديروها صافي. هذه المرحلة الثانية اللي كنفينيو بها. كنلبس أنا ب la crème au beurre. هذه المرحلة الثانية اللي كنلبسو كلشي فينيوها. الله يعطيك الصحة المعلم. والله يسخر وصافي صراحة. الله. ما تيسير له. داكشي ناض. الله يسخر وصافي. وفين السانس؟ ما جبنا شي طواجن مزيان، ما جبنا شي غطاية مزيان. بصح لازم نشري هادشي. دابا هذه المرحلة الأولى المعلم، ياك؟ المرحلة الثانية. هذه المرحلة الثانية. الله يعطيك الصحة. دخلك محمد تكون جيران، دخلك تكون جيران. سو جيران. لا، هذا خلص سو جيران. سو غادي نكلاسيهم، نكلاسيهم. شي حاجة. خويا نكلاسيهم. تسخهم. مزيان كاع. دابا هذه المرحلة الأولى المعلم، ياك؟ المرحلة الثانية. هذه المرحلة الثانية. الله يعطيك الصحة. دخلك محمد تكون جيران، دخلك تكون جيران. سو جيران. لا، هذا خلص سو جيران. سو غادي نكلاسيهم، نكلاسيهم. شي حاجة. خويا نكلاسيهم. تسخهم. حتى الغد دابا نخليوه غير.